قبل ما نخلص الفيديو بدي تكتبونا بالتعليقات اذا العريكه يمني ولا اماراتي. وعلى طلب المتابعين اليوم ال vlog وين يا احمد؟ مطعم ولائم الخليجي. خليكم معنا. وهيك وصلنا على مطعم ولائم الخليجي اللي بيقدم اكلات خليجية ويمنيه. طبعا هلا فتنا على المطعم، wow الديكور كثير احترافي، هنيك عندهم قسم عائلات، هون طاولات، وهون الجلسة اللي حنقعد فيها، وهذا المنيو تبعون. الله يعطيك العافية يا غالي. شو بدنا نطلب احمد؟ انا عم فكر نطلب واحد مندي وواحد مصبي، نجرب الاثنين من عندهم. طيب يلا تمام؟ جاهزين. جهز لنا واحد مندي وواحد مصبي. الله الله الله، بلش الرزق يوصي. شو يا كبير، بلش بالشوربه دغري احمد. ايه شلون؟ هي لازم اكيد بلا معلقه يعني، شوربة هيك. اجباري هيك شفط. wow الشوربة تمهيد. واي حدا رح يستعمل المعلقة وهو عم ياكل الشوربة رح ازعل منه. وهي الخضرة كيف بدها تتاكل يا قلبي؟ هيك. هي معلم حركتنا الاعتيادية يعني. احمد اهم شيء بدنا مظبي، بدنا ناكل مظبي. حبيبي اسمه مصبي. هلا نحن بلهجتنا اسمه مظبي مو مظبي، مظبي. الأز بتنقرأ بتنقال عنا أز مو أظ، فمظبي مظبي هو نفس الشيء، ما قصدنا شيء. لك المندي يا سلام. والبخاري والمكبوس. يا سلام يا سلام يا سلام، ها هذا هو الرزق، الله يبارك له يا رب. شوف طبعا حطينا شو ثلاث انواع الرز الموجودين بالمطعم. اكيد احمد حركته الاعتيادية بنص الاكل، شو ناقصك؟ دقوس. احمد عنده الدقوس اهم من اي شيء بهي الاكلة. لك الله يسلم ايديك يا رب. الشباب هون ما قصروا والله، عم يضيفونا عصير بطيخ. احمد عصير شلون؟ دقوس انا. انت دقوس، انت دقوس مع عصير. اوف خلصنا اكل، ما قدرت اكمل الصحن صراحة، رهيب الاكل. شو رايك بالمصبي؟ الوجبة اكثر من رائعة. وجبة المصبي اكثر من رائعة. wow. وانا بالنسبة لي المندي رقم واحد صراحة، يعني ما في عليه اي ملاحظات. مطعم ولائم الخليج فعلا من اطيب المطاعم اللي دقنا عند المظبي والمندي. هلا صار وقت نجرب عصير البطيخ اللي ضيفونا اياه. خلينا نشوف احمد وين راح. احمد وين رحت؟ مو بس في قسم عائلات، عم لي مفتتحين قسم للاكلات المغربية. كذاب، اكلات مغربية. خلينا نشوفه. wow هذا هو القسم المغربي اللي فاتحينه جديد بمطعم ولائم الخليج. حلو، ديكور مغربي تراثي بامتياز. عندهم شوية أصناف مغربية. شو هذا؟ هذه حرشة. هي حرشة، وهي؟ ملاوي. ملاوي، وهي؟ مسمن. هي المسمن المغربي، وهي؟ بغرير. هذا كلهم يمشوا مع الشاي المغربي. حلو، كله مع الشاي المغربي. أيوة. الشباب شافونا عم نصور فقرروا يضيفونا شيء sweet نعطيهم رأينا فيه. ما هي؟ العريكة. هي العريكة. شو مكونات العريكة؟ شو مكونات العريكة؟ فيها تمر مع خبز مع قشطة مع جبن، سرات، عسل. wow wow، شو هذا احمد؟ بتشهي والله. اوف احمد شو هذا؟ اول مرة بدوق هيك شيء بالامارات. اول مرة بجرب العريكة. اول مرة بنجرب العريكة بالامارات. طعمتها رهيبة صراحة. الله يسلم ايديكم. قبل ما نخلص الفيديو بدي تكتبونا بالتعليقات اذا العريكة يمني ولا اماراتي.